مرحبا وكيف الحال؟ بعد حلقتنا لليوم ضروري تروحي على المطبخ وتشوف أو تشوفي إيش الأشياء السامة اللي حتنذكر في الحلقة واللي عمالها بتطعميها أنت لإلك لزوجتك ولأطفالك. حلقتنا لليوم راح نحكي عن 10 أسوأ أطعمة. هذه الأطعمة وجودها في مطبخك هو عبارة عن كارثة صحية لكل أفراد العائلة. هذه العشر أسوأ أطعمة موجودة اللي بناكلها يوميا أنا ما بدخلها بيتي، يفضل ولا بيوتكم. فاكتبوا لنا بالتعليقات ايش من هاي الأطعمة اكتشفت انها موجودة في مطبخك، وايش منها رح تتخلص منها مباشرة بعد الحلقة. بنشوفكم اكيد بعد الفاصل وراجعين. في حلقتنا لليوم رح نتناقش عن 10 أسوأ سموم موجودة في بيتك وبيتي، بنستهلكها وبناكلها في العزايم، في المطاعم، في كل مكان بنروحه. فأقل ما فيها نعرف ايش هي هاي السموم ونحذفها ونلغيها من بيوتنا، لأنه بيوتنا هي المكان الآمن اللي لازم يكون دائما آمن وصحي إلك ولعائلتك ولزوجتك. في بداية حلقتنا لليوم أكيد انشر المحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس، لأنه زكاة العلم نشره. اعمل لايك واشترك في القناة، جيب فنجان قهوة وورقة وقلم خلينا نسجل كل التفاصيل. أول سم بقدر أضيفه على هذه القائمة وهو أكثر سم نستهلكه هو الزيوت المصنعة والمهدرجة. هذه الزيوت السامة الموجودة على الأرفف في المستودعات والمتاجر الكبيرة، بنستخدمها لقلي المنتجات اللي بنحولها إلى منتجات ضارة جدا بإضافة هاي الزيوت. زيت الذرة أو زيت الصويا أو زيت الكونولا أو حتى زيت النخيل وزيت دوار الشمس، كلها من الزيوت السامة جدا اللي عمالها بتزيد الالتهابات في جسمك. فبتحتوي هذه الزيوت على كمية كبيرة من الأوميجا 6 اللي بتحفز الالتهابات، وبالتالي بتزيد من مقاومة الأنسولين وبتزيد فرصة إصابتك لا سمح الله بالسكري وبالأمراض المزمنة. هذه الزيوت اللي انصنعت في المصانع على درجات حرارة عالية أتلفت كل ما فيها من مواد قد تكون مفيدة. أكيد البديل إنك تحذف كل هذا وتحطه في الحاوية، لأنه هذا مكانه المناسب، أو تستخدمه لسيارتك قد يكون أفضل، بس ما تستخدمه لإلك ولأولادك. عندك زيت الزيتون العضوي اللي ممكن تلاقيه في كل المحلات بدون ما يكون ملعوب فيه وراثية، لأنه هيك هو زيت الزيتون. زيت جوز الهند بالإضافة للية الخروف أو لية الأبقار اللي هو الدهون الطبيعية مع اللحوم، السمنة البلدية، زيت الأفوكادو، كل هذه الزيوت طبيعية غير مهدرجة، لساته الفيتامين إي المضاد للأكسدة اللي فيها موجود، مستقرة وبتحتوي على كميات كبيرة من الأوميجا 3. أما السم الثاني فهو الخبز أو بالأحرى القمح. هذه النبتة هي أكثر نبتة على وجه الأرض تعرضت للمهانة من حيث التعديلات الوراثية أو التشوهات الجينية اللي عرضوها فيها حتى يقدروا يخلوا من هذا القمح مضاد للمبيدات الحشرية. فلما أنت عمالك بتاخد الخبز بشتى أشكاله، وخلينا نحكي عن الخبز الأبيض، أنت بتاخد خبز منقى مصنع لأعلى درجاته، معمول طحين حتى يصير أسرع للامتصاص، ومطبوخ بحيث أنه السكريات والبروتينات اللي فيه تتفكك فتصير أكثر قدرة على تجاوز جدران الأمعاء. عشان هيك الخبز اللي بتاكله أكثر إشي ممكن يرفع لك السكر في دمك، ناهيك إنه المواد المبيضة اللي فيه زي البرومين بيأثر سلبا على البنكرياس. والجلوتين اللي فيه اللي مع التصنيع صار فيه كميات أكبر من الجلوتين من الخبز القديم سابقا كنا نستهلكه، ولأنه البيئة المحيطة والسموم الموجودة في بقية الحلقة بتخليك أكثر حساسية للجلوتين، فبصير هذا المنتج أكثر فتكا في أمعائك. تناولك للخبز بشكل يومي بيزيد من فرصة إصابتك بمقاومة الأنسولين والسكري بسبب ارتفاعات المهولة للسكر. الشغلة الثانية إنه الجلوتين اللي فيه قادر على تفكيك جدران الأمعاء عندك، وبيسهل من وصولك إلى مرض ارتشاح الأمعاء، وبالتالي بيزيد من فرصة الالتهابات المزمنة في جسمك، بيزيد من فرصة أمراض المناعة، الزهايمر، بالإضافة للأمراض المزمنة بشكل عام. طبعا إيش الحل لما بتكون أنت عمالك بتاخد خبز، وإيش البديل؟ بكل بساطة إيقاف كل عادة الخبز. فعادة التغميس هي إنك تاكل إشي عشان يخليك تشبع من إشي تاني، هي عادة بشكل عام من أهم العادات اللي لازم تحاول تقي حالك منها. أو إذا بدك تستمر بعادة التغميس استخدم فرضا الخس، أو استخدم خبز قليل النشويات. فمعظم الناس عندهم سكري وبيقدروا يروحوا للخبز قليل النشويات، زي إيش؟ خبز اللوز أو خبز جوز الهند، خبز المصنوع من دقيق الترمس، وغيره من المخبوزات المصنوعة من المكسرات أو الحبوب قليلة النشويات. أما السم الثالث اللي لازم ما يدخل بيتك فهو الحليب. فالحليب بكل بساطة هو طعام صحي جدا
للأطفال الرضع إلى السنتين. لكن لما أنت تكون إنسان بالغ وعمالك بتشرب حليبك، فبدي إياك تفكر من وين إجا هذا الحليب. إجا من أبقار موجودة في مزارع عم تاخد كميات ضخمة من المضادات الحيوية اللي أنت ما أخذتها طول فترة حياتك، ورح تنتقل هذه المضادات الحيوية مباشرة لحليبها وأنت عمالك بتشربها. أضف لذلك أنه هذه الأبقار بنحط عليها أشياء تسمى الهرمون ديسرابترز. هاي الهرمون ديسرابترز بتأذي هرموناتك الجنسية أو هرموناتك الجنسية. شو لازم تسوي؟ أكيد تبعد عن حليب الأبقار. ممكن تروح على بدائله، فرضا حليب اللوز أو حليب جوز الهند، أو تروح على حليب الماعز أو حليب الإبل. لكن أنا بفضل أنك تترك موضوع الحليب وتروح على أشياء أكثر إفادة لك، مخمرة فيها بروتين أكثر، أسهل لجسمك هضمه، زي أجبان الماعز أو الأجبان الصفرية النشويات زي الموتزاريلا أو البارميزان، من مصادر موثوقة أقرب لما يكون للعضوية. أما السم الرابع في حلقتنا اليوم فهي اللحوم المصنعة واللحوم الباردة. هذه اللحوم المصنعة والباردة اللي احنا بشكل عام نستسهل نحطها في سفرنا أثناء وجبة الإفطار. عم نحكي عن المرتديلا، عم نحكي عن السلامي، عن التركي، عن النقانق. كل هذه اللحوم الضارة والمسرطنة بتحتوي على كميات كبيرة من المواد المضافة والمواد الحافظة حتى ما تتلف عندك في البيت وتضلها سليمة وطعمها يضل محافظ على رونقه شهور عديدة، وتضلها على الشلف وما تخرب وما يخسروا من قيمتها اللي باعك إياها واستفاد وربح منها. إيش بتحتوي هذه اللحوم؟ بتحتوي أول إشي عن نترات الصوديوم. نترات الصوديوم هو مضاد حيوي بمنع تكاثر البوتولينيوم اللي أكيد رح تتكاثر في اللحوم إذا ما كانت تسخنت وما حتقدر تقتلها. فبالتالي أنت بيضيفوا لك هاي المادة السامة والمسرطنة عشانها طولت عندك بالرف قبل ما تستهلكها. الشغلة الثانية اللي بيضيفوها الصوديوم نتريت. الصوديوم نتريت هو عبارة عن مادة مثبتة للون، بيستفيدوا منها عند إضافتها للحم بعد ذبح الماشية، إنه بتمنع تحول اللحم من الورد الجميل إلى اللحم الأحمر الداكن لما يتأكسد. وحتى تلتصق هذه المواد كويس مع بعض ويكون اللحمة عندك قطعة واحدة متماثلة، بيضيفوا لها لاصق اللحوم الترانز جلوتامينيز، وهذا يستخدم على عملية لصق وجعل اللحوم أكثر طراوة ونعومة، وبيستخدم في تصنيع الخبز المصنع الموجود في الوجبات السريعة. على كل، هذا المادة المسامة بتخلي الشخص أكثر حساسية للجلوتين الموجود في السم رقم 2 اللي هو الخبز. فبصير عندك عم تاكل أكل لحم مع خبز، بزيد من حساسيتك من الخبز اللي فيه جلوتين أكثر، وبالتالي بصير عندك ارتشاح في الأمعاء أو بتدخل في دائرة المرض. إيش البديل؟ خد أكيد لحوم طبيعية خام. عم نحكي عن الدواجن، عن الأغنام، عن الأبقار، عم نحكي عن الأسماك الطبيعية. أكيد يفضل تكون بلدية أو عضوية، بس يعني إذا طلبت أن تطاع فاطلب المستطاع، على الأقل جيب لحوم طبيعية بتمشي مش مصنعة. أما السم الخامس والموجود في كل بيت وبيتك تحديدا، الصوديوم جلوتاميت أو المونوصوديوم جلوتاميت، الملح الصيني. هذا الملح اللي يستخدم في مكعبات مرق العظم أو الشوربات الجاهزة اللي بنفتحها في رمضان وسريعة التحضير، موجودة في اللحوم المصنعة والباردة، موجود في المكسرات المدخنة اللي بتكون قاربت على التلف فبدخنوها وبضيفوا عليها هذا الملح حتى تصير كفاءتها ونكهتها ألذ وأزكى. موجودة في الشيبسات اللي أطفالك بياكلوها. هذا الملح سيء جدا لأنه بيخلي الشخص يدمن على استخدام المنتجات الموجودة فيه، لأنه بيعطيك نكهة بنسميها النكهة الأمامية أو الأمامي تيست. هاي النكهة هي النكهة السادسة بسموها، وهذه النكهة بنتيجة تحفيز هذا الملح لخلايا الذوق على أن تفتح أكثر وكثير. مشكلتها هذه الأملاح إنها مسرطنة، بالإضافة إنها بتزيد من احتباس السوائل فبترفع ضغط الدم، بتخلي الشخص يصير عنده مقاومة أنسولين وسكري، لأنه أصلاً بياكل كميات أكبر من الأكل الموجودة فيها، واللي غالباً بتكون موجودة كمان في المطاعم الصينية. استهلاكك لهذه المنتجات بيزيد من فرصة إصابتك بكل الأمراض المزمنة، وأكيد بيأذيك. فأكيد وقف استخدامها واستبدلها باستخدام مرق اللحم ومرق العظم. لما بتطبخ الدجاج أو تطبخ اللحم أنت أوريدي عم تطبخي وبصير عندك مرق، احتفظي بجزء من هذا المرق بالفريزر تستخدميه في طبخات تانية، أو احتفظي بالعظم بدون اللحم وبتستخدميه في كل طبخة حتى لو ما كان فيها لحم. أما السم السادس فهو سكر المائدة، السكر الأبيض. سكر غني بالجلوكوز والفركتوز. الأول بيرفع السكر في الدم بسرعة، بينما الثاني بيعمل لك مقاومة أنسولين.
استهلاكك لسكر الأبيض في مشروباتك المختلفة بيزيد من جوعك إذا أخذته في النهار، فبالتالي بيحفز من إنك تاكل وجبات أكثر، بيزيد من الأنسولين عندك، فبيزيد من فرصة إصابتك بالسكري ومقاومة الأنسولين. ولأنه بيرفع السكر أكثر من أي شيء تاني، فهو بجوعك بعد ما تستهلكه، بخليك تاكل كمان، فبيزيد سعراتك اللي بتاكلها، بيأديك إنك تاكل أكثر، فبيزيد وزنك. بفضل إنك تروح على البدائل اللي هي إنك تقطع السكر أساساً، تشرب مشروباتك بنكهتها الخام. أولها بتتغلب، لكن بالآخر بتتعود وبتصير مبسوط على النكهة الطبيعية الخالية من السكر. إذا بدك تحلي، ممكن تحلي بالتمر، بالعسل، أو بأي مصدر تحلية طبيعي، بشرط ما يكون لا عندك مقاومة أنسولين ولا سكري ولا حتى زيادة بالوزن. السم السابع، وهو السم اللي ممكن تستبدل فيه السم السادس، اللي هي السكريات المصنعة Alternative Sweeteners. استخدامك للسكريات المصنعة اللي ما فيها سعرات والمدارجة بالأسواق بشكل عام هي سم من السموم اللي انت بتأذيك وبتضرك. فبعضها بيحتوي على كميات كبيرة من الكلور زي السكرولوز، واللي عادة بيغشوا فيه السكريات اللي توصف بأنها صحية، فبيحطوا فيه السكرولوز. بالإضافة إلى وجود الأسبرتام في المشروبات الغازية، والمعروف أنه هذا الأسبرتام بيتفكك في جسمك إلى فورمالديهايد وأسبرتيت. الفورمالديهايد بيحطوا فيه جثث الموتى، أما الأسبرتيت فهو عبارة عن نيورو ترانسميتر، يعني بيأثر عليك عصبيا، بخليك تدمن على هذا المشروب. حسب الدراسات هذه النوع من السكريات رغم احتوائها على صفر من السعرات، إنها بتحفز زيادة الوزن عند المجتمعات اللي بتكثر من استهلاكها. إيش البديل؟ روح على البدائل السكريات الطبيعية إذا ما عندك مقاومة أنسولين. إذا عندك مقاومة أنسولين وزيادة وزن وبدك تعمل كيتو وما بدك ترفع السكر عندك، روح بكل بساطة على إنك تاخد ستيفيا العضوية واللي خالية من السموم الأولانية، لأنه كثير مرات بيغشوا ستيفيا بأنه يحطوا معها سكرولوز. روح على الإريثريتول، سكر كحولي طبيعي طعمه لذيذ وأقرب للسكر العادي. نفس الشيء الزيليتول، نفس الشيء المانك فروت، وهو قد يكون الأقرب لهم لنكهة السكر العادي. كلهم ما بيرفعوا السكر، ولو رفعوا السكر إشي كتير بسيط، مش مصنعين تصنيع عالي، ويفضل إنك تتعود على مشروباتك بدون السكريات وبدائلها. أما السم الثامن فهو الصويا. فمنتج الصويا موجود في كل الصناعات الغذائية تقريبا، يضاف للحوم المصنعة والباردة عشان يزيد كميتها ويربحوا أكثر. هذا الفول، فول الصويا، مستخدم لتصنيع الزيوت زي زيت الصويا، والأكثر استخداما في الصناعات الغذائية. مشكلة فول الصويا أنه 90% منه معدل وراثيا، واستخدامه كبروتين، كمصدر بروتين، أنت عم تاخذ معاه الاسترودايدز، أو بالأحرى الاستروجينات الصناعية القوية اللي بتؤدي للخبطة هرموناتك. فإذا أنت صبية بتستهلك منتجات صناعية كتير وعندك تكيس مبايض، فقد يكون الصويا اللي بتاخديه أسهل إشي سببها إلك. الشغل الثاني، لو أنت رجل وعمالك بتلعب حديد وبدك تبني عضلاتك وبتاخد كتير بروتين بارز من اللي فيهم فول الصويا، فأنت فعليا الثديين اللي طلعوا عندك بسبب فول الصويا، والضعف الجنسي اللي قد يرافقك بسبب كثرة استهلاكك لمنتجات الصويا. للأسف حتى الحليب اللي بيستخدم للرضع حديثي الولادة، اقرأوا على مصدر البروتين الموجود فيه هو فول الصويا، فأنت بتطعمج ابنك مي وسكر مع فول الصويا على أساس إنه حليب لطفلك. عشان هيك ديري بالك وحاولي بكل ما أوتيتي من قوة إنه تخلي طفلك يرضع من حليبك أنت. السم التاسع اللي بنحكي عنه اليوم هي الأصباغ المصنعة. كتير بنروح على عزايم عند أصدقائنا وصديقاتنا، بكون في عاملين حفل عيد ميلاد وعاملين حلويات. السيء لما يكونوا حاطين على هذه الحلويات ألوان صناعية تأذي فيها أطفالها وأطفال كل الناس جايين يحتفلوا مع طفلها بعيد ميلاده. هذه المصنعات أو المواد الكيماوية اللي بتحلي فيها المشروبات أو الحلويات أو طبخاتك المختلفة أو حتى الرز، بتأذي سلبا على صحتك وصحة عائلتك. فهي مليانة بالمواد المسرطنة، اللي بينت بعض الدراسات أنه بعض أنواع اللون الأحمر الموجودة في هذه المواد المصنعة والمسرطنة بتسبب سرطان الغدة الدرقية في الفئران. بينما بعض الألوان زي الأزرق والأحمر والأصفر تعمل حساسية للناس اللي عندهم حساسية من المواد المصنعة. فضروري إنك يعني لما تطبخي لوني أكلك في البهارات الطبيعية اللي طول عمرنا متعودين عليها، واللي إلها فوائد إيجابية بدل ما تكون إلها آثار سلبية على صحة عائلاتنا. السم العاشر والأخير لليوم، قبل ما أحكي عن أسوأ سم ممكن تعمله بعد السم العاشر، هو عصير الفواكه.
أسوأ إشي ممكن تتعودوا أنت وعائلتك إنك تشرب كل يوم الصبح عبارة عن عصير فاكهة على أساس إنه غني بالفيتامين سي. إذا كان هذا العصير اللي أنت عمالك بتشربه عصير فاكهة تشتريه من السوبر ماركت، حتى لو حلف يمين إنه محطوط عليه طبيعي، فأنت اشتريت عبارة عن عصير مركز غني جدا بسكر الفاكهة، غني جدا بالفركتوز. مسكت مجموعة من الفواكه وركزتها عشان تشرب عصير، حتى هو يضمن انك تعجبك في كل مرة بتشتريه راح يحط لك نكهة صناعية، وحتى يضمن انه ما يخرب هذا العصير حيحط لك فيه مواد حافظة، وحتى يرجع الفيتامين سي اللي تلف اثناء عملية البسترة راح يحط لك فيتامين سي مصنع. في حالة انك شربك للعصير اشرب عصير فريش بصير، اكيد مش كل يوم، ومش مشكلة العصير بحد ذاته، ما هو فيه فيتامينات اذا انت عصرته، بس اذا بتاخد كميات كبيرة من السكريات والسموم، سكر الفركتوز بتطلع انت اسوأ ما فيه، والمقاومة الانسولين اللي بيعمل لك اياها بيكون هو السبب في اصابتك بالسكري بسبب مقاومة الانسولين في الكبد. بالاضافة انه هذا الفركتوز هو اللي بيسبب الكبد الدهني، عشان هيك بتشوف مرات اطفال عمره 12 سنة وعنده كبد دهني، اكيد من سكر الفواكه وعصيرات الفواكه، والسكر الفواكه المداخل في كل عمليات الصناعات الحلويات. في نهاية حلقتنا اليوم اكتبوا لنا بالتعليقات ايش من هذه السموم انت وقفت، وايش من هذه السموم انت مدمن على اعطائها لاولادك او لجسمك. اكتب لنا في التعليقات هذه السموم. بنهاية حلقتنا اليوم شفت المعلومات بالفيديو مفيدة، اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة اكيد خير، وزكاة العلم نشره، وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناة وتكبس اشارة الجرس حتى تجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. ما تبخل علينا بانك تعمل لنا لايك، واكيد بتقدروا تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانت، بتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات، وتفتحوا على موقع العيادة موقعنا الالكتروني www.samarasketolife.com. بشوفكم بالحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، باي.